موسيقى التشيط احتراق الطبيخ وعلوق بعضه بالقدر يسمونه تشيط والفعل منه شاط أو شيط والأكل أو الوكال شيط تعني احترق من طول مكثي على النار وعن ريحه قالوا بنت الشياط أو صنة الشياط فالبنة الرائحة في الشرق وفي الغرب هي المذاق أما الرائحة في الغرب فهي الصنة وفي مدحها قالوا صنة باهية وعن لذيذ الأكل قالوا صنة وبنة ومجازا بنت الشياط تعني توقع مكروه ماء وفيها قالوا انشم في بنت الشياط أما شياط الريك فيعني كثرة الجدال والمهاترة والملاسلة وشياط لريقي بالمعنى نفسه وفيها قالوا أيضا يبس لريقي وفكنا منشياط الريك في النهي عنها والتشويط ليبية فصيحة واللفظ غرباوي ويريدون به إضرام النار في رأس الشات المفصولة عن الذبيحة للتخلص من شعرها وطفخها وفي الشرق يقولون تشفشيف والشفشفة عامة تعبير عن الحرق وشفشفة رأس الحولي تكون بوضعها على النار مباشرة دون قدر للتخلص من شعره بالحرق والحولي هو خروف في سن معينة كما مر معنا والنار شاطت أي شبت أو اندلعت وشيط النار في حطب الدار قد تعني أشعلها فتنة وقد تعني أشعلها نشاطا وفلان شيط فينا النار قد تعني استعجلنا وقد تعني أتانا بما لا يسرنا وشيط العجل تعبير عن صوت احتكاك إطارات السيارات بالأرض بسبب سرعة الاندفاع ومجازا تعني هرب واختصارا يقولون شيطها أو عطاها الشياط وإطار السيارة عندنا عجلة تجمع على عجل وهناك من يطلق عليه قومة يجمع على قومات وفي لهجة درناوية عجالة بتشديد الجيم ترجمة نانسي قنقر ترجمة نانسي قنقر